السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرة التانية من داخل بي واي دي سونج بلس بكلمكم. أنا كنت عملت فيديو قبل كده عن العربية ديت وكنت حكيت لكم فيه كل التفاصيل. الفيديو ده هقول لك إزاي تشتري العربية وإزاي تعرف مواصفاتها وإزاي الفرق ما بين إصدارات العربية، علشان الموضوع ده فيه لخبطة وفيه نصب كتير، وبتخش منين وبتخش في قد إيه والعربية توصل لك قد إيه وإيه الوقت المنطقي وإيه السعر المنطقي. فكمل معايا الفيديو للآخر عشان هتستفيد. بص بقى يا عم، عشان الموضوع العربيه ده كان فيه لخبطه كتير قوي الفتره اللي فاتت، وانا جالي كتير ناس قالوا لي احنا اتنصب علينا. العربيه دي بتنزل باربع فئات، وانا كده كده في اخر الفيديو هسيب لك المصادر وهسيب لك كل مواصفه كامله، مصادر وكل الكلام اللي انا بقوله ده، عشان في ناس كتير بتقول كلام وهي مش متاكده منه. مفيش مصادر، مفيش حاجه اكيده نقدر يعني مفيش سورس، حتى مفيش وكيل، مفيش برشور للعربيه، فما نقدرش نتاكد. طبعا تبقى غير العربيات البنزين. العربيه دي بتنزل اربع فئات. اربع فئات هي اللي بتنزل بيهم من الوكيل في الصين. اول فئه بتبقى ستاندرد خالص، او اول ثلاث فئات عموما بطاريه صغيره 520 كيلو. اول ثلاث فئات 520 كيلو مداهم. رابع فئه بتبقى 605. اول ثلاث فئات، اول فئه دي فاضيه خالص، فيها كاميرا خلفيه بس، ولا تسخين ولا تبريد ولا اي حاجه في العربيه خالص، هي تقريبا كاميرا خلفيه بس. شنطه كهرباء، السان روف ما بتفتحش، شاشه اصغر شويه. بعده اللي بعده. اما بقى الفئه الثانيه فهي بتزيد شويه حاجات، هي بتبقى نفس المدى 520، البطاريه صغيره، فتحه سقف بتفتح ما بتبقاش مقفوله. الشاشه هي برضو شاشه صغيره، ما فيهاش ولا تسخين ولا تبريد كراسي ولا تسخين دار، وما فيهاش وايرلس. تمام. بعد كده بنتنقل لثالث فئه. ثالث فئه برضو 520 كيلو، بتزيد تسخين وتبريد كراسي، بتبقى برضو هي بالظبط بس نفس المدى، المدى برضو صغير. بتزيد الخامس فئه بقى اللي هي اعلى فئه، اللي هي الاكثر انتشارا، اللي هي ما يقال عليها السمارت درايف، بس هو طبعا كلهم سمارت درايف. سمارت درايف ده اصدار مش فئه. هشرح الموضوع ده دلوقتي. بس خامس فئه بيبقى فيها كل حاجه كامله، كل حاجه بيبقى فيها التسخين والتبريد، الطاره والكراسي. الطاره طبعا تسخين بس. تالت فئه بيبقاش فيها التبريد، بيبقى فيها التسخين بس. بس كده. وبيبقى المدى اللي بيفرق جامد جدا معاك، لان عربيه 605 تصفصف معاك على 500، عكس عربيه 520 تصفصف معاك على 400. دي كده اللخبطه. يعني خلينا نلخص لك الموضوع بسرعه كده. اول فئه فيها كاميرا خلفيه بس، تاني فئه وتالت فئه ورابع فئه فيهم 360 و 540 كاميرا. 540 اللي هم اربع كاميرات. دي تانية تالتة رابعة. اما اول فئه فيها كاميرا خلفيه بس، فاحنا كده عرفنا اول فئه نعرفها منين، ان هي فيها كاميرا خلفيه بس ما فيهاش كاميرا 540. اما تاني فئه ما فيهاش تسخين كراسي، فتاني فئه دي هم الثلاثه. اول ثلاثه 520. تاني فئه ما فيهاش تسخين كراسي، فاحنا تاني فئه ما دام ما فيهاش تسخين كراسي وفيها كاميرا 540 يبقى دي كده تاني فئه. ثالث فئه بقى فيها تسخين وتبريد بس ما فيهاش، بس هي 520 كيلو. لو عربيه كامله كل حاجه وتقريبا فيها معظم المواصفات، لان باقي المواصفات اللي بتفرق 605 عن ال 520 الاخيره والقبل الاخيره يعني ممكن ما تعرفش تطلعهم لو قعدت في العربيه، غير لو انت مختص في الموضوع. فانت اول حاجه العربيه 520 كيلو فيها كل حاجه، فيها كل الاوبشنز تقريبا، فدي كده الفئه الثالثه اللي هي اللي قبل الاخيره على طول. اعلى فئه بقى اللي هي اللي منتشره في السوق عندنا، واللي انا طبعا برشحها جدا، لان هي العربيه دي ما تتركبش غير اعلى فئه، اللي هي 605 كيلو. تبريد تسخين كراسي، وتسخين طاره، كرسي كهرباء، فتحه سقف بانوراما بتفتح للاخر، والشاشه كانت بتلف قبل كده بس دلوقتي ما بقتش بتلف. كده احنا خلصنا الفئات. في فرق ما بين الفئات والاصدارات. اشرح لك بقى حته يعني الاصدارات دي، عشان دي اللي فيها اللبس الاكبر في السوق. بص يا صديقي، عايزك تركز معايا قوي في الحته دي، عشان الحته دي لخبطت ناس كتير جدا. العربيه دي نزل لها كذا فيس ليفت او كذا شكل في يعني في اقل من كام سنه. بس خلينا قدام كده عشان اشرح لكم الاول، بعد كده اوريكم. نزل لها كذا شكل. اول حاجه العربيه دي كانت بتنزل بيلد يور دريم من ورا، كان ظهر العربيه بيلد يور دريم. انا وضحت الموضوع ده في فيديو قبل كده. بعد كده فيس ليفت ال 25 اللي هو المفروض 25 نزلت بي واي دي بس. بعد كده العربيه بي واي دي عملتها ونزلت فيس ليفت تاني خالص، شكل تاني، نفس الشكل نفس كل حاجه، بس زودت كاميرتين قدام اللي هو الرادارات. اول حاجه تعرفها منين لو انت داخل العربيه، بص النسخه السمارت درايف فيها وايرلس 50 واط، ده كان بينزل في البيلد يور دريم وما نزلش في اللي هي بي واي دي الشكل الجديد. وطبعا هتلاقي هنا هنا مكان الباتل شيفت دي بتاكد لك ان هي سمارت درايف، دي اللي هي بتاعت الاوتو بارك. وطبعا بقى العربيه بتعرف ان هي سمارت درايف من دي.
هي دي اللي ملخبطه السوق كله. هي دي بي واي دي كل شويه افتكاسه، هي اللي ملخبطه لنا السوق. دي النسخه السمارت درايف، تبقى كده هتلاقي الحته السوداء دي كده النسخه السمارت درايف، دي ما بقتش موجوده. فده كده اصبحت عربيه 25 عادي جدا بدون سمارت درايف. دي طبعا سعرها هيبقى اقل، عشان بس ما حدش يتنصب عليه لما يجي يشتري. لازم تتاكد ان السوق الاعلى فئه كامله كل حاجه لازم فيها دي. تمام. تيجي من ورا كده، ده الشكل الجديد اللي هي بي واي دي من ورا العلامه موجه. لو خبينا دي كده وكتبنا بيلد يور دريم تحت بقت 24، بقت اللي هي 24 و23 كان نفس الشكل برضه. عربيه من بره زي ما بقول لك كده، ده الجانت 19 اللي على يمين العربيه، ده الدي سي، ده الشاحن البطيء. هو كده كده يعني ما تقلقش، مش هتتلخبط ما بينهم، لان مخرج الشاحن البطيء ما بيخشش مطرح الشاحن السريع ولا العكس. يعني كده كده ما فيش قلق، ما تقلقش. دي السمارت درايف ركز فيها، دي ثالث مره ولا رابع مره اكد لك عليها. تمام. دي وش العربيه من بره. طبعا شكل العربيه من بره في الاربع فئات ما بيفرقش اي حاجه. فانا زي ما قلت لك، وانا كده كده هسيب لك رقمي في البايو، اي حاجه حتى لو هتستلم من بره مش شرط تستلم من عندي. طبعا كل ملاك السيارات الكهربائيه او كل الناس بتفكر او بتتابع مجال السيارات الكهربائيه عارفه ده. اتصل اسالني وانا هدلك. حتى لو العربيه مش عندي، حتى لو انا ما عرفتش اجيب لك احسن سعر، بس انا هقول لك تعمل ايه، هقول لك تتاكد من العربيه ازاي، هفهمك كل حاجه. وطبعا كماليات العربيه عشان انا نسيت اقول لكم، انت بتاخد محطه الشحن المنزلي بتيجي مع العربيه ببلاش. المعرض مش بيسلمها لك هديه، هي جايه مع العربيه ببلاش. شاحن اللي هو 220 اللي هو بتاخد منه بتاخد منه كهرباء من العربيه. يعني عايز تشغل كاتل، عايز تشغل مايكروويف، بتاخد منه كهرباء. ومعاك الشاحن الطوارئ اهم حاجه طبعا، يعني انا بالنسبه لي اهم حاجه شاحن الطوارئ، اهم محطه الشحن المنزلي نفسها. شاحن طوارئ بتاخده مع العربيه، بتاخد ليكويد لحام سريع، بتاخد كومبروسر، بتاخد دواسات، بتاخد حاجتك كلها. المساحات، لان المساحات اللي بتبقى متركبه في العربيه دي بتبقى سبير، اوعى تشغلها اول ما تستلم العربيه عشان ممكن تكسر لك الازاز. بتركب المساحات اللي جايه مع العربيه، وبيبقى معاك بقى مثلث وفيست وشويه حاجات كده، وكارت ميموري 32 جيجا ده بتستلمه برده. كل الحاجات دي بتنزل مع العربيه. المعرض مش بيسلمها لك هديه، ما حدش بيسلمها لك هديه، هي نازله مع العربيه تبع تكلفه العربيه. يو اي دي بتخرج العربيه من المصنع بالحاجات دي. بس هو معاك بقى ورق العربيه من الصين ضمان وكلام كده، شويه حاجات طبعا هي ملهاش لازمه بصراحه. بس برضه انا من باب العلم بالشيء بعرفك الحاجات اللي بتستلمها مع العربيه. رقمي معاك، كلمني، هي العربيه موجوده عندي استلام فوري. بس سيبك مني خالص، خد لفتك. لقيت العربيه كويسه كلمني، ما تسالنيش على العربيه، اسالني قول لي انا محمد انا بستلم عربيه كذا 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 وعندي استفسار وعايز. هتلاقيني حتى هجي لك عادي. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.